شوفوا لي، شوفوا لي وزير الخارجية. عم هلك حجيه، طول بالك، طول، روق روق على المستورة، ايش بك؟ كل هاي بوسة؟ طلعوا طلعوا قلة الحياة وقلة الذوق. وفعلا قال يعني سبحان الله، وقت الواحد بيبلغ أرذل العمر، هذا أرذل العمر هيك قدام العالم، وحتى لو ما هو قدام العالم، بس ايش هالمنظر لك؟ اترك الحيوانة ورا، حتى ما بتعرف تخلص حالها، ما بتعرف تخلص حالها، وعيبر لي مجو تبويس تبويس، ايش صاير معك حجي؟ هو كل اللي استغفر الله العظيم. هاي شوف سبحان الله، طلعوا رئيسنا العالم ولا انتقدته وقت اللي صافح بنت. أخي الحياء من الله والخجل من الله، الهيبة والوقار، لا بتعرف كبير ولا بتعرف صغير. طلع هالمسخ، تقول مسك شو والله اللي بيمسك حرامي ما بيبوسه كل التبويس. صايبه جفاف عمي الحجي. السلام عليكم.